حرب طاحنة بين لقجع وايتو على حكام مباراة الكاميرون والمغرب. يعني لقجع يا جماعة مال في القراية ويشري الحكام يأثروا على المباراة غير بالعقل، يعرف فاشي، لكن هذه المرة طاح في ايتو وفاز اكثر منه. حرب طاحنة على الحكام. بالنسبة لكل الحكام إلى حد الآن تم تعيينهم، لكن حكام الجزائر إلى حد الآن لم يتم تعيينهم. هناك 8 حكام، غربال، وهناك واحد مغربي، واحد مصري، إلى غير ذلك، كلهم خلاص تم تعيينهم، لكن بقاو 3 حكام فقط لم يتم تعيينهم. أكيد واحد من 3 هذو راح يكون في مباراة الجزائر. أول شيء كاين واحد كيني، normalement كيني، وكاين واحد مغربي واحد مصري. المغربي مستحيل، ما ظنيتش، يعني يا المصري يا الكيني، هذاك واحد من الزوج. إلى حد الآن لم يتم تعيين حكام الجزائر، يعني أظن أن هناك فوضى ثاني في جهة الجزائر، وهناك حرب ثاني في جهة الحكام تاع الجزائر. نتمنى أن يجيبوا لنا حكم نزيه، ونتمناو التوفيق للمنتخب الوطني الجزائري.